مساء الفل عليكم، مساكوا سكر، مساكوا عسل، مساك كل حاجة جميلة. من فضلكم فعلوا الجرس، عايزة اشتراك، تعليقات، ونسمع المشكلة والإشارات اللي بيديها الميت. زي ما قلت لكم، في إشارات يا جماعة ورسائل الميت بيبعتها. يعني واحدة بتغسل الموتى، كل اللي شافته بتقوله علشان الناس تتعظ وتخاف من الآخرة ومن عذاب ربنا. بتقول أنا بغسل واحدة، لقيت وشها لون وجسمها لون. وشها كل مرة يسود، يبقى اللون ده، وجسمها من بره أبيض فل. وشفت منظر مش هنساه عمري. لسانها طالع بره بقها، لسانها طالع بره. بتقول أنا غسلت موتى كتير وقليل ما شفتش المنظر ده. أحاول أدخل لسانها أبدا، منظر بشع، وكل أهلها بيتنفروا منها. مفيش إلا بسيط أوي عايزين يدخلوا يبصوها. كل اللي يدخل علشان يديلها قبلة الوداع يسيبوها ويجرم من منظر لسانها. مكنتش أعرف إن لسانها بالشكل ده، كل لسانها خارج نازل على رقبتها بصدرها. حاولت كتير، حاولت أسترها، حاولت أدخل لسانها، أبدا. لدرجة إن أنا قلت له مش عايزة حد يشوفها. قالوا ليه ومش ليه، في إيه؟ أنا عايزة أستر الميتة دي، أكيد دي وراها حاجات كتير عملتها في الدنيا. والله يا جماعة لسانها نازل كده، منظر يحزن، منظر يخلي القلب يبكي. المهم، حاولت على قد ما أقدر. جبت الكفن كده على وشها، على نص وشها، وسبت عينيها بالمنطقة دي علشان يبوسوها قبلة الوداع. لازم نعمل اللحظة دي، لازم نعملها علشان يطمنوا على الميتة ويشوفوها ويودعوها. حاولت استرها على قد ما اقدر، والست اتكفنت واتدفنت في ذمة الله. جات لي في الحلم ولقيتها واقفة بلسانها بتتكلم صوت ولسانها بره بقها. فأنا مانيش عارفة الست دي بها ايه. فأنا بقول لها ليه عملت، يعني ليه شكلك كده على الغسل؟ ايه سبب لسانك اللي خارج من بقك مش راضي يدخل؟ عارفين يا جماعة، جات لي شكلها زي الأفعى اللي مطلعة لسانها بره، نفس المنظر. هي الست وشها بس واقفة على هيئة أفعى ولسانها خارج منها. قعدت أقول لنفسي لا، الست دي بها سر كبير. بعد ما الدنيا هدت وكل حاجة، رحت البيت لأن أنا كنت بغسلها في بيتها. رحت على أساس إن أنا أعزيهم، ولو إن عمري ما عملتها يعني، بس أنا قلت أنا عايزة أعرف الست دي. قعدت مع واحدة قريبة منها بس مش من أهلها، من الجيران، من الجيران. خبطت على جارة، قلت لها أنا اللي كنت بغسل الميتة اللي قدامك. قالت له أنا شفتك، يا أهلا وسهلا، اتفضلي. قلت لها عايزة أسألك بعض أسئلة. قالت لي اتفضلي. كويس إن هي دخلتني واطمنت لي. قلت لها هي جارتك دي كانت كويسة معاكم؟ قالت لي ليه بتسألي ليه؟ قلت لها عايزة أعرف، لأن يعني أنا مش راضية أقول طبعا علشان ما افضحش الست، عايزة أسترها. قالت لي الله يسامحها. قلت لها ليه، في إيه؟ قالت لي أنا جارتها والنبي وصى على 7 جار غير الجيران اللي هم ساكنين في العمارة. قلت لها في إيه؟ قالت لي ما سابتش حد إلا ما اتكلمت في أعراضه وفي شرفه،
في سمعته. أنا عندي بنت يتيمة، فكان العرسان يجوا يسألوا الجيران، فعشان هي قصادي كانوا يخبطوا عليها ويسألوها. أنا بنتي يتيمة، يعني يا بخت من يكرم يتيم، حب وكرامة للنبي عليه الصلاة والسلام. قالت سمعتها وحشة، البنت دي مش بنت بنوت، بنت دي مع كل شاب شوية. أنا شفت شباب طالعين لها البيت، كلمت في حق بنتي وفي شرف بنتي. أنا بنتي اتجوزت، بس في واحد دخل قال لي أنا عريس وبتقدم، واحذري من جارتك دي. قد إيه كل الناس بتلعنها، قد إيه كل الجيران بيكرهوها، قد إيه أهلها ما سلموش منها. مفيش على لسانها غير الكلام في حق الناس وفي سمعة الناس وفي أعراض الناس. فمن ستر ربنا، لو ستر ربنا، بيقول لو عبد ستر عبد بيستر ربنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليه. يا ريت تقولي لي شكلها ايه وهي نايمة على الغسل. قلت لها مفيش بيها حاجة خالص يعني، بس أنا كنت جاية أعزي الناس، فقلت أخبط عليك وأتكلم معاك شوية. قالت لي قولي لي. قلت لها لا، هي كان شكلها زعلان. قالت لي علشان شايفة مقعدها في الآخرة. قالت لي أنا مانيش عارفة أسامحها، وكنا بنقعد مع الجيران كلها يقولوا لي مش هنسامحها، وكلهم بيدعوا عليها، غير المشاكل اللي كانت بتعملها في الشارع ومع الجيران وتوقع الدنيا في بعضها. حاجة كانت بتمشي في دمها، تتكلم في سمعة الناس وأعراض الناس وشرف الناس كده. مفيش حد يسألها سؤال إلا لما تزود عليه. مفيش حد مسامحها، علشان كانت بتأذي الناس بلسانها، وكانت بتوصل الكلام غلط، تاخد من هنا تودي هنا وتوقع الدنيا في بعضها. يا سبحان الله، يا سبحان الله، قد ايه ربنا ما بيسيبش، يمهل ولا يهمل. بتقول عندها بنت كده زيها، ما حدش بيحب يكلمها، الكل بيتنافر منها ويقولوا من البنت لأمها. البنت دي طالعة لأمها، من النوع اللي تمسك في الناس وتغلط في الناس وتتكلم في حق الناس وفي أعراض الناس وفي شرف الناس وسمعة الناس. أنا مصدومة يا جماعة، أنا مصدومة. مش عارفة أنسى شكلها، مش عارفة إن أنا أنسى الموقف ده. أنا عمري في حياتي ما شفت المنظر ده وأنا بغسل الأموات. بيبقى فيه إشارات كتير، واحدة نايمة تعبانة زعلانة بتبكي، لكن دي كان منظرها غريب، كان منظرها غريب. يعني بيقولوا الكلمة الطيبة صدقة. ياما في ناس اسمهم شياطين الإنس ماشيين لأذوا الناس، والكلام في حق الناس، كلام في سمعة الناس. ربنا ما بيسيبش المؤمن الصح، اللي يعرف ان هو ممكن ما يجيش عليه بكرة، يعني في لحظة يبقى بين ايدين الله. هي لو هترجع للدنيا تاني مش هتعمل اللي هي عملته. هي فين دلوقتي؟ الإنسان ذكرى، الإنسان ذكرى. الواحد لما يموت نسيب بقى ناس تترحم علينا، لا يرحمها الله يرحمه. كان الناس بتدعي عليها ومش مسامحينها. يا سبحان الله، يا سبحان الله، حاجات بتحصل. الموتى بيبعتوا رسائل، وكمان في التفسيرات الأحلام بيبعتوا رسائل إن هم تعبانين أو مرتاحين أو. فالشغلة بتاعتنا دي شغلة أسرار، وبنشوف فيها العجب، بنشوف فيها العجب. فربنا يحلل سنة. دايما أقول يا رب حبب في خلقك وحنن عليا طوب أرضك. أحلى حاجة في الدنيا اللسان الحلو. عارفين أثقل شيء في ميزان المؤمن؟ حسن الخلق.
أثقل شيء في ميزان المؤمن حسن الخلق. ربنا بيسأل زي ما بيسأل على الصلاة، بيسأل على حسن الخلق. من حب الله حب فيه خلقه بإيه؟ بلسانه الحلو. حسن الخلق ده رزق من عند الله. ربنا يعافينا ويعافيكم ويجعل خاتمتنا حسن الختام، يعني حسن الختام. حقيقي يا جماعة في حسن الختام وفي العكس صحيح. يعني هقول ايه؟ اسمعوا، كل ده من الحياة وحصلت بالفعل، وست بتتكلم على الواقعة دي وحاولت تدخل لسانها، معرفتش ابدا، وحاولت الناس تسترها على قد ما تقدر علشان الناس ما تتكلمش وما تبقاش سيرتها على كل لسان. كده كده الكل مش مسامحها وبيدعى عليها علشان بتتكلم في أعراض الناس. اسمعوا المشاكل ونتعظ، كلنا نتعظ، بنتعلم وبنتعظ عشان حسن الخاتمة. اشوفكم على خير في مشاكل أخرى مع الصف.